أنا عاوز أضحك. وطبعا إسماعيل ياسين اتوتر وبدأ يرتجل نكتة ما تسمعش منها غير كام كلمة بس، وقال مرة واحد مجنون كده زي جلالتك، ولسه ما كملش الجملة راح الملك فاروق مزعق وقال له انت بتقول ايه يا مجنون انت؟ هنا سكت اسماعيل ياسين وتوتر جامد وعرف انه عك الدنيا على الاخر، وراح رامي نفسه على الارض وقعد يمثل انه مغمى عليه وانه عنده حالة عصبية. الملك فاروق قام وهو متنرفز جدا وراح يكمل بقية فقرات الحفلة. وطبعا إسماعيل ياسين كان محبوب جدا في وقتها، وأغلب النكت في الزمن ده كانت بتبتدي بجمل زي دي. واحد واقف على باب الجبانة